يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم العرض غير، اليوم عندنا بيت يفيد حتى الناس اللي يحبون الزراعة، يحبون تربية المواشي، لأن البيت مساحته دونمين مثل ما جاي تشوفون. هذا على طريق النواصر قرب حسينية الرسول الأعظم على التبليط مباشرة. المساحة واسعة ما شاء الله. هذا البيت اكو مسافة بينه وبين الشارع، السياج الخارجي كامل. هواي مهتم بالمسافات، هذه المسافة اللي بين البيت والشارع يعني مخلي مسافة أمان. كذلك المسافة اللي قدام البيت مسافة كلش حلوة، هذه المساحة ممكن واحد يزرع بيها تكون متنفس. ندخل البيت. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذه الديوانية تقريبا 11 متر، وهذا المدخل، هذا الاستقبال، استقبال جدا واسع، وخط السيراميك طبعا لونه ونوعيته كلش ممتاز. البيبان مركبة، شبابيك جاهز، السقف صب درجة أولى من حيث التسليح والمادة. كل غرفة تقريبا 5.5 أو 6. اكو غرف فيها حمام، بي 3 غرف مو غرفتين، وهالشي يميزه طبعا. هذه الغرفة الثالثة. هذا جوا الدرج. اكو تنسيق بين السيراميك مال الصالة والدرج، كذلك المطبخ. هذا المطبخ سيراميك للسقف. السياج الخارجي مشتغلة صب وبتلو طابوق وبلوك مع دنق صب، شغلة درجة أولى. طبعا السياج المساحة الخارجية هواي مميزته، قلنا مساحته دونميا لحد هذا البيت. للاستفسار أكثر الاتصال على الرقم 077 50 40 509. وحياكم الله والف هلا. هذا البيت.